بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ودائما نزل عن طلب الاخوات والكثير من الاخوات شرح برامج la machine à laver من هذا النوع كوندور لوكا 10 كيلو ونص. كاين بزاف اللي طلبوا مني اني نشرح لهم البرامج تاعها، كيفاش يخدموا، كيفاش نتحكم في درجه الحرارة، كيفاش نتحكم في الوقت، نزيدو نقص الوقت على حسب الملابس اللي عندي. اذا اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو رايحة نجاوب، نحاول اني نجاوب على معظم التساؤلات تاعكم. رايحين نروحوا فيه خطوة بخطوة وبالمختصر المفيد. يلا بسم الله الرحمن الرحيم نبداو. اليوم ان شاء الله رايحين نهضروا على البرامج. نقربوا شوية هنايا عند الطابلو هذا. اذا عندك la machine هذه ها هو القجر تاعها. علاش راني نشرح؟ كاين اللي راهي عاد باغية تشري وراهي باغية تفهم، وكاين اللي راهي عندها. معليش نبداو من الاول. قجر وين تحطي السوائل نتاعك ولا البودره الغبرة تاعك. عندك في هذا تحطي ال liquide ولا الغبرة تاع الغسله الرئيسية، معناتها تجي تنظفي ملابس تحطي فيه هذا، اما liquide اما غبرة. وهذا تحطي فيه معطر الملابس، وهذا تحطي فيه لو كنتي باغية ديري مثلا عندك وسايد ولا عفسه هكا وباغيه ديري لهم الخل باش تعقميهم، ولا باغية تنقيهم بالخل باش يخرجوا لك شاب نقيين مليح، surtout ملابس بيضاء، تحطي فيه هذا القجر. وهذو كامل تعمريهم في خطره على ضربه، ماشي معناتها تخليها تجبد هذا تعاودي شوية نص ساعة ولا تعاودي تجي ديري لها، وكي تجي تكمل ديري لها المعطر الملابس. لا، كلشي تحطيه في البديه قبل ما démarrer ال machine نتاعك، على خاطرش هادو les machines راهم اوتوماتيك، هي وحدها تبدا تجبد كل ما في كل مرحلة هي تجبد واش تحتاج. صاي انا عمرنا القجر تاعنا. بالنسبة للتساؤلات، تخدمي نخدم بالغبره ولا بال liquide؟ انا نخدم بال liquide، انا نخدم بالصابون liquide، ما نخدمش بالغبره. راه يدير لي هنايا يترسب ويقعد ويطوب ويدير الحجر ومن بعد يحشي لي la machine. Je préfère نخدم بال liquide. واش من نوع راني نخدم به؟ راني نخدم بينغو، حاليا نخدم بينغو. نروحو نزيدو. انا دركا هنايا عندي هنايا هذا l'afficheur تاعها، l'écran تاعها باش ت afficher، وعندنا هذا ال bouton اللي به نخيرو البرامج. Bon، هنايا عندي off راهي طافية. البرامج تاعها هم هنا، نروحو فيهم واحد بواحد. اول برنامج نشعلها، كي نشعلها ت afficher لك هنايا. واش ت afficher لك؟ ت afficher لك الوقت تاع هذا البرنامج. وهذا السي اللي راهي ت clignoter باللي انا راني دايرة cadenas الماشينه تاعي، الولد ما يقدرش يخرب لي في هذا الطابلو، ولا البنت ولا اللي عندك صغير ما يقدرش ي toucher. لو كان toucher ها لو كان نخرب ما تبدل والو في الطابلو فقط. اما هنايا تاني لو كان زعما تبدليها ما تبدلش، راهي قاعدة في 45 parce que راني درت لها verrouillage. نزيدو هنايا هاهي afficher لك شغل حل يمين وحل bébé، bébé ما يخربش. OK، نزيدو 45. انا راح نقلع هاد ال CL باش نقدروا نخدمو. نضغط على هادو في زوج. انا درت فيديو مفصل على هذه كيفاش ديري قفل الامان تاع الطفل. OK، اذا عندي هنا البرنامج الاول هو 45 دقيقة. هذا برنامج المناسب، يعني هو كاع ماشي كاع صغير لي شوية فوق، mais هو المناسب كي تكوني مقلقة بزاف تغسلي فيه مثلا الملابس تاعك اللي تخدمي بيهم، عندك نهار يومين وتبدليهم، يعني ماشي مسخين بزاف، غير تاع العرق وتاع الغبرة تقدري ديري فيه هذا. تقدري ديري جلالب القفاط نتاوعك، هذا قفاط الملابس التقليدية كيما حنا نقولوا les robes de soirée et cetera، ديريهم في هذا. Les robes soirée généralement انا نغسلهم بيدي، عفوا نغسلهم بيدي، mais جلالة تاوعي والملابس تاع الخدمة الخمارات كامل ندير لهم 45 دقيقة باش ما يتكرفسوليش باش ما نطولش عليهم في الغسيل خاطرش ماشي مسخين. OK، نروح نزيدو 45. في هذه 45 est-ce que نقدر نخليها كيما راهي ولا نزيد نتحكم فيها؟ انما نزيد نقدر نتحكم فيها. فاش نتحكم فيها؟ نقدر نتحكم فيها في درجه الحرارة. نشوف هو par défaut يعني من المصنع شحال راهم دايرين درجه الحرارة في البرنامج تاع 45 دقيقة، راهم دايرين 40 درجه مئوية. اذا 40 درجه مئوية نقدر نطلعها، كي نطلعها توصل لي 60 وخلاص. يعني اقصى درجه حرارة في هذا البرنامج هي 60 درجه مئوية، و60 راهي لاباس بها، يعني الماء راهي سخون، سخون مليح، يعني قادر كاع يكرفس لك الحوايج، فهمتوني؟ معناتها كي تكون عندك حاجة اللي ما كيش اللي خايفة عليها تتكرفس لك بالماء حامي، je préfère تخلي 40 درجه احسن، كيما الخمارات وكل شيء. هنايا شوفوا البنات، لاحظوا راني بدلت درجه الحرارة درتها 60، الوقت طلع ولا ساعة و10 دقائق. معناتها كي انتيا تزيدي option في البرنامج من هذو، واحد من هذو كتزيدي له عفسه من عندك من اختيارك. راهي تطلع الوقت نتاعها. نعاود نرجعها 40، كاين 20، 30، 40، 60. ça y est، مثلا لو نخليها 20، نخليها 20 ونشوفوا الوقت تاعنا، automatiquement راه هود ب2 دقائق، 20 درجه الحرارة نقصت، يهود لك ب2 دقائق. معناتها انتي تقدري تتحكمي في الوقت نتاعك. انا راح نخليها 40، خليها 40، OK. نزيد هذا البرنامج الاول اللي قلت لكم تقدري تغسلي فيه خماراتك، جلالبك، حاجة تكوني مقلقه، ملابس تاع راجلك اللي ماشي موسخين يبدلهم، مانيش عارفه، ملابس اللي ماشي متسخه. هذا هو افضل برنامج، الملابس اللي ماشي متسخين، معناتها كشغل لازم عليك تشليهم، لبستهم لازم يتغسلوا، ماشي الوسايد، ماشي الدراوات، ماشي القش تاع les bébés، فهمتوني، ماشي الملابس القطنيه. تقدري تفوتي كامل هذوك في هذا البرنامج، وهذا هو احسن برنامج فيها، يعني اسرع plutôt. نروحوا للبرنامج الثاني تاع 15 دقيقه. هذا تاع 15 دقيقه، هذا انا شندير به؟ هذا صراحة كي يكون عندي par exemple باغية ندير دوره تنظيف للماشينه تاعي، دوره تنظيف، ندير هذا دوره تنظيف. يعني درت فيديو من قبل على دوره التنظيف كيفاش نديرها. ندير هذا البرنامج. ça y est البنات، دوره التنظيف اللي نديروها بالخل وكامل، نخير 15 دقيقة باش تدور لي ماشينه في الفراغ، يعني ما فيهاش ملابس، وندير لها العفسة تاعها باش تنقى لي. ça y est، هذا 15 دقيقه. حتى هذا تقدري تبدلي له درجه الحراره، عنده 20، 30، 20 و 30. كون نديرو 30 غادي يطلع الوقت. لازم قلت لكم غير تبدلوا درجه الحرارة يطلع الوقت. اذا 30، ها هي ولات لي 28. وكاينه تاني حاجة واحدة اخرى ما وريتها لكمش، c'est que تقدري تبدلي السرعة تاع الماشينه. هنايا راهي 800 دوره في الدقيقه، هذا اقصى حد، وكاين 400، ماشي اقصى حد، يعني في هذا البرنامج اقصى حد 800. اذا نزيدو البرامج اللي عندنا هنا، تقدري توصليه 30 دقيقه. هذا تاني تقدري تشلي فيه كاش خمار لبستيه غير نهار وباغيه من لبسه لبستيها غير نهار وخلاص ما تزيديش تلبسيها وما تقدريش ترجعيها للخزنه، تقدري تفوتيها في هذا البرنامج. كذلك كاين هذا كتيف فيه قريب 4 سوايع، وهذا ممكن يوصل درجة الحرارة حتى 90. لا، ماشي هذا، هذا يوصل 60. هنا تقدر تبدلي la vitesse، هنايا توصل لك حتى 1000 دورة، 1200 دورة و1400 دورة في الدقيقة. واش هو دور الدورات؟ الدورات هنا كل ما تزيدي الدورات راح تزيد لك السرعة تاع العصر، يعني العصر يكون مليح عندك. كل ما تزيد الدورة، السرعة، la vitesse، العصر يكون مليح للملابس. ولا كانت عندك ملابس تخافي عليها تكرفس، automatiquement ما تطلعيش السرعة، خليها 800 ولا 600. نزيدو كاين هذا اقتصادي. هادو كلهم يعني برامج عاد على حساب كيف كيف. ça y est، هنايا كامل كاع البرامج هادو، انا ن insister لكم فقط، هادو انا ما نخدمش بهم. افرشه ثقيله، هنا كي ديري les couettes ولا، ها هو نهودولو افرشه ثقيله، تهودي لهنا فيه دقيقة و48. افرشه ثقيلة ديري les couettes ولا حاجة اللي الماشينه تقدر عليها، خاطرش البنات انا ما نغسلش الكوفيرتات في la machine à laver الا اذا كانت كوفيرتا خفيفه. يعني ما نحبش ال machine à laver تاعي تكون معمره بزاف وين ما يبقاش كاع البلاصه، لازم نخلي لها شوية بلاصه. يعني كوفيرتا لو كان دخليها هنايا، نهضروا صراحه، راهي تغسلها لك وكاع، mais راهي تبذل جهد كبير باش تغسلها لك. معناتها انت اللي درتي هذه طبيعة وليتي كل خطره تغسلي فيها الكوفيرتا راح تهلكي الموتور تاعك. نهضروا نيشان، الكوفيرتا نغسلو باليد ولا تديها من عند اللي يغسل الكوفيرتات برا بالدراهم وغسليهم، عندهم les machines industrielles هما يخدموا بهم. عندك هنايا واسمو عندنا عصر فقط. هنايا يكون عندك ملابس غسلتيهم وراكي باغية فقط تعصريهم ولا بغيتي تعاودي لهم العصر، ما عجبكش العصر تاع الماشينه، ديري هذه تاع 12 دقيقة عصر فقط، يعني غير تعصري فيها الحوايج. غسلتي حاجة بيدك وما قدرتيش تدوري بيدك، يدك تضرك ولا ما تقدريش تعصري، دخليهم في الماشينه وخليها هي تعصر. ما عليك ديري غير هذا البرنامج وديري démarrer. وهنايا ما ديري لها لا les produits لا والو، هنا راكي باغية فقط تعصري، يعني غير باش عليها و démarrer ها. هنايا عندنا جينز، وهذا اللي تحتاني هذا وراه هكا افقي. هنايا عندنا عصر وشطف، هذا يديرك نص ساعه. هذا فيه تعصري وتشلي، معناتها ما تحتاجيش les produits. هذا تاني ديري ال bouton تاعك هنايا وديري حاجة اللي راكي باغية غير تشلل، معناتها درتي رغوه بصح التشلال باغي تشليه في الماشينه، ديريها هنايا وهي تشلك وتعصر لك. عندها 30 دقيقه، ديري فقط démarrer وما ديريش les produits في القجر. ça y est، هذا تاع العصر، الشطف والعصر. OK، نزيدو هنايا ملابس الجين، هذا خاص بغسل ملابس الجين. انا généralement ما نخدمش به خاطرش قليل وين تلايموا لي ملابس الجين غير بوحدهم. هذا ملابس اطفال. الحوايج تاع les bébés تاوعك تخدميهم في هذا البرنامج، وفيه دقيقة ساعة و52، هذا مناسب. و je préfère تخليه كيما راه، ما تبدلوا لا درجه الحرارة لا والو، خاطرش المصنع راه عارف ما هي درجه الحرارة المناسبة لملابس الاطفال، يعني راه كلشي مدروس. زيدوا هنا ملابس رياضيه، les survêtements تاع الزوج ولا تاع الدراري، ولا تقدري تغسليهم هنا، surtout les marques لي غاليين ولا تخافي عليهم. je préfère تكون ديري هاد الملابس الرياضية وتغسليهم في ساعة و16 دقيقه. يعني تكون ال machine تقول نقولوا حنينه على هذوك الملابس، ما تكرفزهمش بزاف، يعني spécial الملابس الرياضيه. هنايا غسل lavage à froid، معناتها بالماء البارد، دقيقة 11، ساعة و 11 دقيقة. وشوفوا درجة الحرارة هنايا سيبوها 20، 20 راه ماء بارد. معناتها هنايا وين الملابس تاع الصوف، surtout تاع الصوف و la laine، هذوك الملابس اللي تخافي عليهم، التريكويات تاع الدراري ولا يتكرفسوا لك بالماء الساخن، ديري هذا البرنامج. كاين هنا ملابس مختلطة، ملابس مختلطة فيه ساعة ونص. هذا هو البرنامج اللي أنا نخدم به بزاف، نخدم به بزاف كي يكون عندي، يعني أغلبية الأحيان نخدم هذا كي يكون عندي مثلا par exemple ملابس الكحلين فيهم التريكويات، les jeans، الملابس تاع ولادي كامل اللي يقراو نديرهم هنايا. شوالا غير هنايا كي يكون عندي مثلا les كحلين نخليها كيما راهي، ما نبدلش درجة الحرارة، نخليها 40. وكي يكون عندي ملابس بيضين ولا ملونين نطلعها ونديرها 60، ça y est هنا باش يتنقاو لي مليح. ملابس مختلطة bien sûr ما نديرش فيهم التريكويات تاع الصوفه خاطرش يتكرفصوا لي. هنايا synthétique، كاين اللي تبغي ملابس يكونوا موسخين بزاف يعني وتبغي تطولي لهم في الغسيل، mais الوقت تاعها شوية يعني خصها وقت قريب 3 سوايع ونص، 3 سوايع ونص، يعني راهي شوية بزاف. حنا نبغوا حاجة ليه، mais خطرات لا خطرات تكون عندك ملابس vraiment موسخين كيما الوسايد اللي موسخين ولا les سرابت ولا تاع الوجه، OK، و les draps، حاجة اللي خادمه بزاف تبغي تطولي عليها، ولا راكي بغيتي ترديها ما تزيدش تجبديها تبغي تطولي عليها، ما فيش مشكل تخدمي بهذا عادي. والوقت تاعو هو 3 سوايع ونص. هذه هي يعني باش تضمني بلي تخرج لك حاجة نقيه. mais انا قلت لكم انا نخدم بهذا بزاف، ملابس مختلطه. صح هنايا coton، حنا قليل هنايا les tricots تاع القطن، tricot peau et cetera، نخدمو في هذا البرنامج. هذا البرنامج حتى هو الوقت تاعو مرتفع بزاف. يعني انا نصيحة ليا لكم في la machine à laver هذه اوتوماتيك، انا نخدم وين عندي ملابس mixtes، هذا هو اللي نخدم به بزاف. اليوم راني راح نخدم الملابس الداكنة كحلين وملابس les foncés، انا كاع درتهم في خطره ملابس داكنه. شنخير؟ نخير ملابس مختلطة ونروح هنايا نبغي نطلع درجه الحرارة، نبغي نخليها كيما راهي، انا نخليها كيما راهي في الملابس السوداء 40 درجه راهي suffisante. و la vitesse هنايا نطلعها نديرها 1000، دائما نديرها 1000، 1000 راهي نص نص، ما قليله ما بزاف، وما تكرفصليش الحوايج، راني مجربتها. OK، هنايا قلت لكم هادو هما تقريبا اغلبية البرامج اللي نخدم بهم في la machine هذه. وانا قلت لكم اللي نخيرها بزاف هي mixte، هذه هي اللي نخدم بها دائما. وهنا نلعب لها في درجه الحرارة والسرعه. وهنايا 45، هذا قلت لكم خاص بالجلالب والخمارات والملابس اللي ماشي موسخين، يعني ليه تغسليهم 15 دقيقه. هذا ثاني نخدم به كي نبغي نقي la machine نتاعي. دوكا رايحة ندير الدورة تاع الملابس الداكنة هذه، يعني راني خيرت هنايا الوقت ورايحه ندير هنايا هذا verrouillage، mais قبلها لازمني ن démarrer ال machine، معناتها رايحة ندير قفل الامان تاع الطفل، mais قبلها لازمني ن démarrer ال machine. ها هي راني démarr يتها، نروح نحل الماء، ها هو محلولة السقاية تاعي، ونجي هنايا ها هي بدات تدور. OK، نجي هنايا ندير قفل الطفل حتى ن démarrer، نديرها باش نقدر ن démarrer. خلاص دوكا démarr يت، رايحة ندير السائل تاعي هنا في القجر، نسيتو سمحوا لي نديرو. ها هو السائل هنايا. نخدم البنات بهذا، نخدم بينغو. كي نكون نخدم بينغو انا ندير واحد برك في الملابس الداكنه، ندير bouchon واحد، عبار واحد، ما نديرش زوج، ما نديرش 1.5، ندير واحد وينقي لغاية الغاية الملابس. كي يكون عندي لي بويضين ندير 1.5، عندي ملابس بيضاء ندير 1.5. نديرو هنايا يعني خصني نبلع على القجر، انا ما راحش ندير منعم الملابس، هكا نبلع على القجر باش تجبد السائل. انا ما نديرش منعم الملابس البنات، خاطرش هذا ريحته شابه بالبزاف، ما نحتاج اني نزيد يعني بارفان واحد اخر الملابس تاعي. هذا بالذات ريحه تاعو شابه، يعني تقولشي كي الملابس تاعك تقولشي راكي عامله بارفان من الغالية. Voilà. اذا كانت هذه هي البنات، démarrات الماشينه تاعي راهي تخدم verrouillيتها على ولادي الصغار باش ما يخربوليش في الطابلو. اذا كانت هذا هو la vidéo تاعكم تاعنا نهار اليوم، كانت شوية طويلة mais essayت اني نجاوبكم فيها على طريقه استخدام البرامج ومن البرامج اللي انا نخدم بهم وينهم الافضل. اذا ما بقى لي عفوا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، الى الملتقى ان شاء الله. ما تنساونيش دعم القناة بالاشتراك والاعجاب ونشر الفيديوهات. السلام عليكم ورحمة الله.